السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. Alors هذا الفيديو هذا درتو باش غادي نعلمكم انه اللوائح ديال الناس المقبولين لاجتياز مباراة معهد IFPS راه تحطوا. Alors غنخلي لكم في صندوق الوصف ال lien ديال الموقع اللي غادي تلقاو فيه النتائج او اللوائح، هو الموقع ديال وزارة الصحة. إلا لقيتو مشكل او لا، حيتاش كاين دابا واحد الضغط كبير على الموقع، فغنخلي لكم l'email ديالي، كتبوا لي الجهة ديالكم وغادي نصيفط لكم sur place اللوائح ديال كل جهة اولا ديال الجهة اللي نتوما دافعين ليها. بالنسبة للوائح اللي خرجوا فهما فيهم غير الاسماء ديالكم والشعبه اللي نتوما اختاريتوها اللي تقيدتوا فيها. من بعد كنظن غدا ان شاء الله اولا نهار السبت عاد غيتحطوا اللوائح اللي غادي يكون فيهم المكان اللي غدوزو فيه، وغيتحطوا رقم القاعات، يعني فهاديك المدرسة اولا فهداك المعهد اللي غدوزو فيه اين قاعة غادي تدوزو فيها. Alors حتى ان شاء الله فاش غادي تحطوا هادوك اللوائح غادي نعلمكم غير بواحد ال post، ما غنحطش فيديو. الا كان عندكم شي سؤال اولا مازال باغيين تعرفوا شي حاجة كتبوها ليا في les commentaires، انا راه كنجاوب كلشي. الله يوفقنا ويوفقكم ان شاء الله. وجدوا مزيان، ما بقى لكم والو. مازال غادي نحط لكم واحد الفيديو غادي نهضر فيه على الحويجات اللي خاصكم ديو معاكم نهار ديال الامتحان، فكنتمنى لكم التوفيق.